على يخت فاخر 3 فتيات كافرات يضحكن. في الزاوية مريم المسلمة المحتشمة تقدم المشروبات. سخرت إحداهم: لماذا غطاء الرأس هنا؟ ابتسمت مريم وجلست تقرأ في مصحفها. خطفنا المصحف منها بغيظ. صرخت: يا الله ساعدني! قالت إحداهن: ألقوها في البحر. ربطناها بالحبال وألقيناها بالماء. مريم تبكي وتدعو: يا رب أنقذني. فجأة خرج حوت ضخم من البحر، ابتلع اليخت بمن عليه. مريم بقيت عائمة على لوح خشبي. اقتربت سفينة وأنقذها البحارة. قالت بخشوع: الحمد لله الذي نجاني